انا لو امي هون لانزل بوصر معيطة. كيفك؟ أهلين. اهلين، شو في؟ مو منيح. خير ان شاء الله، شو صاير معك؟ اتكل على ربك يا زلمة، والله العظيم مو طايق حالي ها. خير شو صاير معك حتى مو طايق حالك؟ أخي ضغط ضغط وكله علي. لا حدا مقدر ولا حدا حاسس. لك أقرب الناس لإلي لا حاسين بشو عم بمرق ولا حاسين بحالتي المادية ولا بظروفي ولا بشو عم بحس. بدهم يعني لما يدقوا لي يكون جاهز وحاضر على الندها. أخي بس أنا ما بقدر. تعبان. اهلك؟ تخانق مع اهلك؟ ايه يا سيدي، أهلي اليوم دقوا لي. عتبانين علي، يمكن صار لي فوق 6 أشهر ما شفتهم. اوف. بس ما بقدر. ما عم بقدر. عم بطلع من البيت الساعة 7 الصبح، ما برجع للساعة 7 بالليل، وانت بتعرف انا شغلي كيف وظروف شغلي كيف. حتى يوم السبت عم بشتغل. ما عندي وقت حتى لحالي، ما عندي وقت. شلون بدهم يعني كل الوقت انا اكون جنبهم وروح لعندهم واجي لعندهم؟ بتعرف شو؟ اوقات بندم اني طلعتهم لهون على اوروبا. لو كانوا تحت كانوا مريحين راسهم ومريحين راسي. حاس حالي مقيد انا يا زلمه. كل الوقت وينك وليش ما عم تسأل علينا وتعال طلع علينا، بس خلاص عم بحكي معكم فيديو كول، شو بدكم أكثر من هيك؟ كرهت حالي يا شطور. مين اللي طرق مشوار عمل سياحة بأوروبا 14 يوم مع القطة؟ ايه شو يعني؟ ما حب يحق لي اني ارفع عن نفسي انا؟ ماني بشر؟ شو ماكينة انا؟ لا أكيد أنت بشر، بس أنت بشر بلا إحساس، لأنك أنت استكترت بس 3-4 أيام تشوف أهلك فيهم. ما عندك وقت تشوف أهلك. ولك يا زلمة أنت ما رح تحس بقيمة أهلك إلا ما بعد عمر طويل تخسرهم وتقول يا ريت قضيت معهم وقت. ولك يا حبيبي أنت بينك وبين أهلك بالسيارة 3-4 ساعات. أنا من فوق 6-7 ساعات من باب بيتي للمطار للطيارة للبنان لفوت على الشام. هي إذا فيني فوت على الشام أصلاً، لأنه فوتي أنا بتعرف شو بده يصير. نيالك نيال. يا ريت لو ضلوا تحت. لما كانوا تحت كان راسي مرتاح وراسهم هن مرتاح. انا هلا مقيد حاسس حالي. لا أنت تغيرت. لا ما تغيرت، هذا انا. لا هذا مو أنت صاير ألماني، ويا ريتك ألماني. لسه الألمان بيروح بيشوف أهله بالمناسبات، أنت حتى مناسبات مستكترون على أهلك. ولك يا بني آدم بقول لك أنا ما بقدر أسمع فيروز بألمانيا، لأنه فيروز بتذكرني بإني الله يطول لي بعمرها. هي واقفة بالمطبخ وحاطة فيروز وفنجانها القهوة عم تشربه، عم تحضر لنا الفطور. تذكروا الفطور؟ هدول الصحون الصغار تبع اللبنة والمكدوس المعود والزيت والزعتر. ياك يا زلمه مشتاق اقعد على صفر وحده اكل معهم، بتلاقيني واقف عم باكل على الواقف. هون انا على الواقف باكل، بس حشي معده وامشي. مشتاق ابي يجي يقول لي يلا ولا انزل ساعدني بالاغراض، قال له امرك يا ابي نازل لعندك. لك مشتاق لما اغلط حدا يخانقني، نفسي حدا يخانقني وقت اغلط، ما في. لك يا بني ادم انا لما امرض مثل الختيار بقعد بتركع على الحيطان، يعني ما في مين يدير باله عليه، ما في مين يقول لي خذ هالدواء. وانت جاي عم تتأفأف لانه اهلك بدهم يشوفوك. لك يا زلمه الاهل نعمه. لك مشتاق اقعد انا والعيله نحضر الفصول ال4، نقعد هيك اسمع ضجتهم، كل واحد عم يحكي سيره انا مالي عارف عم يحكوا، ماني فهمان شيء، ضجه لحالي بالبيت مثل الكلب قاعد. مضرومي حجر كبير عايشين بألمانيا. أنا لو أمي هون لأنزل بوصر معيطة حطها على راسي من فوق. أختي تجوزت وجابت بيبي، أنا صرت خال وبيعرفوني بس على الصور. بحاول أهرب من أهلي ما حاكيهم عشان
كان لما اكون مخنوق ما يتضايقوا علي. اشتقت له ماني قادر اشوفه. وحضرتك انت ما بدك تحكي مع اهلك. حاكي امك واعمل الصح. ايه سلام يا صاحبي. الو ماما، كيفك؟ شو عاملين هذا الاسبوع؟ حاضرين بالغرفة. انا جاي اقضي اجازتي عندكم.